عسلامة عسلامة، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Déjà هذه الباقي متاع ال partie 1 اللي هبطته لكم متاع ال vlog المسائي متاع نهار السبت ونهار الأحد، وهذه الكمالة متاع ال batch cooking. هذه بالحق معناتها اللي يقول لك تتعب نهار وترتاح جمعة، بالحق جربوها وما تندموش. راهو هذه الفيديو هذا اللي عملته خصيصا لل étudiantes اللي تلقاها تقرا و des examens والكل، حتى الام ال maman اللي تبدا في الدار، سبحان الله، معناتها تحب تعمل grand ménage، تحب باش تخرج، عندها خرجة، مشيت للطبيب، مشيت أي حاجة. الأم العاملة زيدا كيف كيف، تروح مع توا فما صغار وقراية وكل، ما تنجمش معناتها ملي تروح direct الكوجينة، ماهوش pratique حتى الطرف. معناتها نحنا بطول المدة نتعبوا ونفشلوا وما عادش نلقاو حتى يقول حتى شيء، لا لصغارنا لا لرواحنا لا لحتى شيء. Donc هاوكا نحاولوا انه نتعلموا من بعضنا وننصحوا بعضنا معناتها ونشاركوا، معناتها فهمتوا، نشاركوا هكا الحاجات الباهية. باهي، هذيا عملت، خذيت الورقة متاعي، خذيت ورقة وقيدت متاع جمعة كاملة أنا شنو باش نطيب. شوفوا، أنا مثلا عملت حاجة اقتصادية، ديما نعمل مثلا 3 طناجر فيهم بزهومة، معناتها كيما نقولوا نحنا دجاج، لحم، حوت، ونعمل نهارين ولا 3 أيام نعملهم مثلا سادة. مش obligé لازم كل طنجرة فيها حوت وفيها دجاج، وفهمتوا انك تشوفوا الدنيا غالية والدنيا شاعلة فيها النار. انا عملت نهار باش نعمل فيه فريكاسي ونهار باش نعمل فيه صحن تونسي، والاكثرين نهار السبت يا نتعشى في دارنا ولا نخرج لبرا، معناتها نتعشى معناتها لبرا كل جمعة وقسمة ولا كل نهار وقسمة، وإن شاء الله حتى نبدا ما عينيش نعمل حتى عجة، معناتها ماهيش باش تكيت. باهي، انا الجمعة هذيا عملت مرقة خضرة ومقرونة بالكعابر، فريكاسي وصحن تونسي، وعملت بزيادة brochettes. هاوكا تبعوا الفيديو وتو تفهموني، وتو ان شاء الله بقدرة ربي كل جمعة نهبط لكم هكاك باش تستفيدوا، حتى متاع الجمعة هذه تعملها للجمعة الجاية وتختار انه اللي تاكلوا وانه اللي ما تاكلوش. معناتها انا راني نمشي على حسب عائلتي شنو تاكل. به، عملت المرقة خضرة متاعي، عملتها بالدجاج، تعجبني بالدجاج هي. فما عباد تقول لك انا ما ناكل مرقة خضرة نتبننها كان بالعلوش ولا بالبقري. هوني نقول راهو كل واحد وميزانيته، كل واحد وظروفه، كل واحد كيفاش ياكل. راه الكوجينه ما فيهاش قاعده، ما فيهاش تجي وما يجيش، فهمتوا؟ فما حاجات نقولوا راهو تجي هكا، وفما حاجات خويا كل واحد وقناعاته، معناتها فهمتوا؟ ديما نمشيو بالميزانيه نتاع المواطن. عملت مرقة خضرة، بسم الله ما شاء الله، نودكم ولا نشهيكم، بالحق نودكم ولا نشهيكم. انا راني نحط فيها حتى شيء، انا قبل كنت نحط فيها بطاطا وسفناريا ولفت وكيما تعملها امي، بنينه زايده، كلها منافع، وتحط فيها زيادة العدس ولا الفول المصري ولا فهمتوا. انا اكتفيت بالسلق ومعدنوس، كعيبات بطاطا هكا البنات معناتها، والحمص اكاها، وهوني حاسيلو طابت بسم الله ما شاء الله. هذه طنجرة شدتني نهارين، فهمتوا. اتعدينا للكعابر، المقرونة بالكعابر زاده كيف كيف. خذيت steak de dinde، قسمت شطر لل brochettes وشطر باش نعملهم كعابر. زاده كيف كيف، هاكا موجودين الفاحات، ملح، فلفل اكحل، تابل وكرويه، ثوم، نعناع شايح، وتقلي ومعهم كعبة بطاطا وشوية حمص ويا ناعما. هنا زاد هذه ال brochettes حطيتها في boîte de congélation وحطيتها في ال congélateur، وقت اللي انا باش نستحقها نعمل معاها روز ازهر ولا سلطة روز ولا مقرونة زهره. ويا ناعما. هذه هي ال partie 2 متاع ال batch cooking المالح. انا راني عملت partie 3 للحلو.